الزول العسلامة ونيتي كالطميضون غير تمازيغ مساوية إن فقينا بواساكيا ما كني وندنيغ ذماس رشيد والبصير نبويتي بالدمة إوا كنا غدي مسلاي غفوم الزروي ذوان ساين يناير زيك أكد وين أندي دا الساقيا يناير الزول فلاكي فيك الطميضون ماس رشيد والبصير الزول وتبا إيه ما كريدنا الناس قليني وإذا كي غدي توالين نندا نمسلاي غف وانساين كدي تيليا وصفو قلني يناير زيك نيا أين نبوي غير إباباتنا أمشي توالط كتشيني يناير زيك وين ديمرن الساقيا يمازيغن إلا قال نغال شفاوع داكي مادام ولا شتيرا عطاس ولا ما أريد كيني كتاب ثاقينا ونذيف ونذيا وريغ دا شو دا نسايني قلاني زيك أمكي يسفو قولني مولانا إلا كلشي باقي؟ إلا كلشي باقي دا شو غادنيني أيني ميد شفيغ كيني توراق لي دير الأعمار شفيغ دي 100 فرا يفرا طراد نكوني دي روميين فرانسيسن 62 63 هكاكي ساعة 10 سنين العمري نخدم يناير نتراجوث تراجو يناير كي أثايا يناير أثايا عمي يناير يحمل تزدي دا شو عمي دا شو تزدي كاين يناير قرنا غادي مقرانا يناير داس نتزدي نغمي هو الدور نتزدي واحد 7 أيام كنا نزيزدي كدا دارت ثاقي خصني طراديسيون دا نساي سوا زالا مقرانا ساتورا تدرين القبايل أطاسي بوسخن غاس تدارت تشبع تدارت نيض تشبع ما جالسنت تاخذ الوسخه طاس زيكني ولا شي تواقي خاطري مولانا الزقال زيزديق يا النوم لان الوقات نوسيزديق محتم إلا قد زيزدو بليكاطوار مولاش ثلاث عاوسوم إلا يناير دي تسالم 3 معايريت كيني تدارت تزقل يناير تدارت يزقل يناير يعني يساد يناير وديك شي مرة تدارت موزديك ضرا موزديك ضرا يعافيك يوزديك راه يقول فك وزديك راه خامي إيه نكرر زيزديك أثايا عمي يناير دين فكي حمل تزديك نفذوك تدارت نزيزديك تجمع نزيزديك سقيف نطمانة نزيزديك زنقان نرزا سالومة إلا ودفل خاطر يناير يغليد يروض يعني يسماضن يبركانن ذوضان وسان يملالن يغليد يناير جالس نسمع ديال يناير دو تالي تفوك تزاد تفات تنقص الوقت نطلع يهم يناير المجال سوا شو تسمى قالي ستزدي المجال ستزدي مرا ديال يناير ديال فخام يعاود اسلا الكانون يعاود اسلا تيغار تعاود اسلا ينيان نكسي قديم الراني جديد كلشي دا ماينوت ازطا مايلا تمطوط تزط السيولي ورا هاد السيولي تجيراتينا تعاون انت تفرس ازطا نتك ازطا مايهي غادي يفرس اين الا يزمر هادي قرعك وكتوم يولد دا يتقور تبوخا من اخر ما داينين اين يزمرنا هادي فقنا كان الوسخنا كان هادي توكس هادي فرز مسال الحاجات تيفتيين كلشي هادي غوب أثايا عمي يناير نفار برا نزيز ديك تجمع نزيز ديك سقيف نطمانة إذا خام ميدا عدا ينفقي ربي وفراني كاد يطفي الحال ديالنا هادي نس كتدارت ساعة ويتاي نتواشولين جالس ثلاثة تواشول الفلان تاع راه ديفك نتا دولي غادي يفكني بنسير وين دا عدال ما ولاش ثقيل العوايد ديال القرانين القبايل اني زعما ما يعدى ديون ويزمير راه وتسجل راه غادي يروح هادي دوز كيض كزكيلا اصطفن هادي نس هي العاده غنتاكين وزيزدك او هربيه تيدمر لقى تيدمر نخدم يناير داس نزيزدك يا 12 جانفي بسواس نفغ نزيزدك يعني غادي يزيد تا النهار حتى دوك اللي ما فوا زيزدك كاينه الا نوالسين نضرب واحد 4 5 نضرب ندير سلخ كان كاكي تلا مشرط يناير مشرط يناير كاع ماشي داير يزكان ديال تدارت ذا شو نتيك بغا يول غادي يصدق يزرع تدارتيس
لان ويدي يخصن يناير تافاس كثا مقران تلدي اسكواس جديد يبغى غادي يصدق مثلا كندوز غادي يصدق سيدي زمرنا ثلاثه غادي يروح على التجمع حتى تدرت اسيدي ولها الورقه الا قد السفره غاسفل غادي السفره شتيه الخدمه انت مشرط ادي فكي زمان ادي فكي سكار ادي فيك وردمالنا غتنتاوي تدارت ستوفرا غتنتاوي تدارت تدارت يخمم انت بشرط ومن بعد واذا كني مورا لحقا واذا كني مورا فكنا كني نيف نسند الحرمانسن يفدد يتوحرز وسي قرار يصدق يد فلان والزراره غنويز يصدق تمام الوغ تيمسالمتي كيما لا تسيوض تغرمينك الساعه ما سويره ما كيا نراي نتبوغليا هذا يشمحن مليح الساتوره تغال لا مارشونديز تغال هادي وانا اللي صدق الحاجه هادي سكرتها بندير نزاد الكتب اللي هي وين ماشي الصدقه بالزوق وين هذا الزوق يناير لا نوانساين نظل يمنسين ويظلي يمنسين يناير مراد اللي كيما كاين يمنسين يناير أديون وذليسان القرآن ماشي من هو كان غادي يسقي من سن يناير أنت تمطوطيك السقاي تاقشيش تيديك ظن الزواج تسمى ستان كونكور ستان تاست ما تزمر تسقنا وتزميرها تيدعسن ثمقرانين بس فك انت تهكي سكسو سبعي سفار ترنو تنقيمة يا زيرو تنقيمة مثل الصيادة ما تسكورت ما تهكي كلشي تخدم نسا تادي خدمني من سينيا يتسمى أزكاني ستانيك زعما أزكاني مرات شنو كي تواشوت تسينا تيدي خدمن ديال فكنيس تقشيشتين تيدي خدمن المعنى تقول تسكرا خام إلا باسي ليكزامان يسمى تفكنا تزوج صفر زمرات بيبا خام زمرات بيبا ليكزامان كي يضرو يناير إبا تاكي تروح هاغوت نسيدارا هما الفتيل يناير خدمت ماشي هادي والوحدس تنجمع عند تلاوين زيك القبايل ساعات تجمع تدري ساعات تجمع تلاوين ديال فرانسيس لي تيحبسنو 1864 لان الكواز لان التكست كسن تجمع تلاوين كسن تجمع 12 خاطر زان فيها كي يتبدل قبايل ترزانا هي زيك تنجمع عند تلاوين يوان هادي يصدق ورندا نستوفرا هادي فيك مثلا 10 شكارين كور كرذب يناير ميزرو حدو يزراني وا أتنتي داوينا تفرقنا في خامن أدفسنت ومن بعد تفرقن سكسوني هاديك وأتفرقن في خامن يعني التواشل تساوي على حسب شحال الغاشيني ساعة تساوي سكسوينس فرقن تيكون ولا الخضرة نتي تجمعني سوفارني زادنا فيه تواشل تنتفكي طايق أزر دا سوليداريتي أزر دا معاوني قلان زيك وكينا كويتورا إلا قاتل نستكفل تيدنيني ما خير نخرصو هادي قيم بالك لانوي ذاك تيد راه غورس ومن بعد نتي نتشغي من سن يناير باش نخدم جمعنا غدا راشي مشطوعني هي اللي غادي الوقتني غاد جمعت مطوط تنقرات غاد نقيم كويس اخدم لن تماشاهوت يناير تماشاهوت نور الطال نغنو مرضين امشي كزع في يناير الا مي كنغان تمطوطني كسن تيغطن تمطوطني كسنا كنتي غطن الخيال اللي مازيغن أقديم دي يماس ندونيت لا بروميير مير دو موند هي الفروري اللي مازيغن كاين الفروري ديك المطوط يسميت يماس ندونيت سيدي ودرك من بيت ساعة كما تمازيغتينا كاين يماس يعني ولد الشفيوالة يماس ندونيت هاكي ستان ميت ستان روبير الوغ سميت تخسر الهضرة يتغمط يناير يخطط على خاطر الايمان دون لا فوا لا كرويونس ني مازيغن تصاولنات يدي ساعه كلشي ما ولاش فورس اكستيريور تخدم كرا اسمي دي فغو مزال زكوامان تمطو تركازا مزوالو تمطو تمزوالو فغو زكوامان طلع فغند وفان القاعات لا يسكلا لا تجور لا تا كوري لا كلشي يعني ماشي ديون نظني دي خلقن اما كاين لا اللي ريليجيون يظل كيتمنى كاين يؤمن لي مرمي فهمت هي داير يشبح مليح خاطر ملي كي تحارفنا كني في الناط نساتي الصح يناير تخسرات الهضره تمغارتني يخطات سديد يروح على الفرار يرفض ديون الواس يسرح دي السقد
يدرز اجريس ادفل الهواء بحري كلشي غلط ينغا تمطوطني ينطريت سود فيه. تاكيس تا ميت يسقارمو en français سي لو ميت فونداتور لي مازيغ لا لي ميت نظني لا لي ميت نتباع واش تصل الحوايج يقواس انا نخدم فاس يصوف داكي لو سفرو فيا تخيل عمي فراغ بس نهار غناعز بالعربي اقرب يصغر النهار هكا لا هكا يتعرب شويه تماشاوت هنايا فلاس قبايلي ثاني هضرنا في امنار تبورث دا شفتو منار تبورث في الخيال القبيل سي لو ديو دو لاني ربي نسكواس امنار اي منار اللي تبورث هادي دي السوم سولفل ثروت وكاله ثروت زمورت نكسي المال سادل الا ولا شكرا كذا القران تمال ناقتي تزيكني ايه يكون اذا راش تمال ناقتي باش تاكين هنايا ايه القران دا شي يخدم كاينايا نكون نتي السجن دايما تنغا ماشي عاوتاني نروح نطص نتشانس كسوني مقرانين تغامان كويكراسن خدمن المحاسبه لا كونطابيليتي نسكواس يعدان اما غير غادي يجمع الراويس يسيستم طوسيس تيلوساتين دقينا كويس داشي نخدم يكشي داشي تخدم سيني كو غاتا غواد كان فلان يكشي لكيني غنزيغ كذا وكان نزمور يكتش نكو غاطي وكا كزكارر يكتشيني غنكيني تايني طلابه وخدمه كذا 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 نضحكو لو كلشي يخدم. كذا دقيقة الكانون اسمو زبوتني مقرانني ويقال دفك الحساب ويقال لي لا ليكزيكوتيف نسى قال نمس مسوق نخدمن ومن بعد نخدم لي ديسبوزيسيون يوسكوا سيدي تدوم دا 20 ساعة من الغلا دا 20 ساعة العولة دا 20 ساعة تدريب دا 20 ساعة دا 20 زمرات نخدم ولاد الغربة زيكني تروحون سدالة زيكني ساعة وركاز 4 وراويس تروح الثلاثة يتغابى ديون رومغا هذه اللي يسمى باباس ومن بعد ديو غادي وين غادي يروح إيه نخدم لا بروغراماسيون قال هذيك شنينايا اسكوا كيلو نجمع تصوي زمورين ساعة نزنز أنا غاكواد أنا تمازير أد نفدليز كارل أد نخدم أد نخلط نخدم 10 برمياس تيلاوين نخدم نتا كاوي نخدم لي طاش سير لاني يعني بروغرامي بار تريمستر 3 شهور مزور هاد الشهر باش نخدم تفسود باش نخدم نفذو باش نخدم لا بلانيفيكاسيون اورغانيزين يوسكواس كينايا هاد الدين تا قلتو سكواس زرا دا شاخدم ايا كي ثلاثي موديرن لا كونطابيليتي قالناس لو بيلون على فان دو لاني دي سوسيتي خدمت البيلون اي فايلي مازيغ نسال البيلون كزيكني كتواش ولت يخدم لي بيلون لا نريد يخدم لك تجمع البيلون تدارت في النور تدارت لي ولا شي تخدم انت تريكلي تنفتكو بريده تيقلع انت زمور دالورك ممنوع تقلع لك تصل الحوايج ويجي ذا نساين اللي منسي لناير من بعد زكالي يلدي هنايا باش نخدم تشوف منسي لناير نخدم في سويقت لناير منسي لناير نتا وين الراش مشطوحن يضليني لناير نروح غاوين للسوق في سويقت لناير ولاش التجريب لا الويد اللي يخدم الغلا ذوي ذاك يبغى هذا السفايدي لا داغلي وين ذاك يخدم الصنعه مثلا حفاف يتسطي وراش وين يخدم افخار وين يقعد يزطني قشوبه وين يخدم الكاسل وين كاع يخدم ليكونومي نعملوثن تساوينا غنكون يدارش باش ننظر سي دو لا ترانسميسيون دا غرباز سي اون ايكول اتاها اي الرش امكي تلا الغلا امكي تساس الغلا سلعه تاعها مثلا واقينا كيضرب بينا فوق الديما كيضرب بينا فوق الديما اذا شي قلال سكننا ولا شي قلال بوزيتيف مثلا هو كي دايما يلهى زعما اذا كي تيسويق هو كي تيمسيري نتسويق هاد النوغال
تفوق التسويق ثاني لا الويدا كان راش سطل نازل لا الويدا زدغنا قروي يوصل دا شنو الفايده؟ الفايده اللي نوصل سي لو كونتاكت كواراش افيك لو بيرسوناج يعني نقلان على الاكستيريور باش نتسوادنا باش قشيشه ديالنا قالنا لا سوسيابيليتي شركه اساس هاد الشركه اساس هاديك ساكو الخوف هادي زمره اللي يقيم في بانكيت اللي نداز دي سطلوين سيدي هادي غاوال اي او ميم طون يعني كي تموغلي في ليسباس بوبليك هادي ساو قشيش تموغلي ما تتدار في الميسكان هادي السوسه هادي السوسه تموغلي بلي كاين وين النظام خاطر الناس دي سطلنا كي ماشي دباباس ماشي لا براني هي الزمر دونك كان يخدم العلاقات وبراني فوالا سي لا سوسيابيليتي اللي غادي يتبوا دارها هكذا انت كي تيسويقني تروح محسوبين لين راه تيدك في قايت تاغيوان في قايت في كاين كان لا بلاصي فري نجمع دوك لي زارتيست نجمع لي برودكتور تنخدم واحد السمانه يوث الدور قراص تيسويق من هنايا لي ندي غنسوا ساكين تعجبنا كيما واش الشغل غاشي داير يشبح مليح كذا كيفاش يعجبني يعجبها زندي واش هذا خاطر سوالينا الرصه داير عاديه كنطوطي في السكسو تقويتي كاين الزبان اللي يخدم لي فلفل وين يخدم التازات وين يخدم الثمن وين يخدم الصابون سايا داير يشبح مليح وين يخدم الصابون شي يغسل الزمور وكيف ليكونومي تراديسيونيل تلا بدينا التسويق في الدنيا ولكن داير غير يروح الى قات يدنا الى قات يعني يشبع يساهم فايده يساهم يوتيليتي فوالا ومن بعد واكي داير يدي زوار من دونك ازيز ديال يناير لنا ديمنسيون يناير تماشاوت يناير المحاسبه من يناير التسويق من يناير 5 يسافر يكتي نخدم قبل 12 قبل ساكن 12 يورا ساكن 12 ليش نخدم الصباح ذا سنتلاوي خدمت دا سكويو دا شايار هاد خدمت الفلج يغريفين هاد تشوف انت مثلا تشوف الثمن هاد تشوف انت الزيت جديد هاد تشوف انت كويت هاد تبادل تونطيشين ومن بعد تلا يوت تسقام وتستمغارين تا درت راه يعسل اما كدير هاد عرضت هاد روح انت غور ما تشد السفنجه روح انت فيها تشد انت تعدى 3 ايام 4 ايام هاد خدمت مزيزه الكونكور كيخدم الكونكور قال خامله تا واش الفلاني انت تيخدم لك السفنجه عاليه دونك لا سكزيتي هي بيان سور سي اون شوز كي اكزيست دوبوي ولكن انت راه نخدم مزيزه الدنيا يا راه يقفرنا فايدوتشي خدمت زيكني الا وجه الا داغن وسبدع غادي يخدم الحاجات اجدد تيلمزيت تسنولفا دون روسيت الكاطو خدمتي بالك تشريت الشغل عليهم لا معناه تفضل العالي سي سوغال دا مديا سوغال سي ان اكزومبل سوغال دا الكاطو تاجديد اسفك انت راز خدمت ومن بعد ورار من يناير تمديت من يناير هاد الجماعه تا كويت ولا خدمت ورار هاد خدمت راز ناقينا الفلان تا انت تيدي سكون سوجنا عليه الفلان تا تي غريفين تايض المقروب تايض السكسو كذا كوي جالست واكي داغن داير يشبح مليح ومن بعد ثلاث الكاروت ثورة تروحها معناه إلا قاتي درنا در كنا دوغان دايري منقر تمغرا الفارو ذاكي ند بلي ما راش مشطوح ساعة انت ما شاهوت يمقران ساعة الحساب وسكواس هي المزيان ساعة 16 17 سنة قلند ادوغال ندير كازل اما كنتي المزيان اللي قلند خدمت خدمت نوال الراشني نصح الناس انت بوحدك الناس تمغرا البارود كرا من المزيان كلا نكتب 16 سنة تساوت اتنسوف تميزة على الخنا هادي السنين داشي الفوشي داشي تنبوحلت امكانات الدين امكانات الامراض امكانات توصل للغرض ومن بعد تخمم بالتيراسيب الغروض مثل الغروض اني ولا يلحقنا الغرض اني ولا نخمم الكلاسمون انا نويل الشامبيون اني وقال لي لحقناك للغرض اسمها دور الصياده زلوثني لي الشفاء من الصياده زلوثني غير يسدوا الصياده في الصقير واكي سي لابرونتيساج دي زعرم زيكني تودري لك حوايج لا سيكوريتي ساعه اللي تا سونطرال يخدم لا جوندارمرينا يخدم دونك يا تدرت تحدو هيمانيس يا تدرت ساعات تيخدم فياش حتسبن تخدم فياش لكن اللي وافورا ساعه 1000 تخدم فياش ما تمليكيش ساعه 12000 على حسب لا فورس لا بوبولاسيون
دونك تبقي السينا كاين إذا شو تاكي تموسلي بريمورديال، يعني تموسلي نلساس وتزميرات الدرس تقي وتسلم دارها غير مزيان باش تموحد. بس يشبه سفر حير كلها. زيد شحال تورا كنساين ينسو نجسد وتنسى. حتى تصيد ديال غير غورك نزري غير كلها. كل يدواكي يسوينا غير قصد نيني مادام يتونفكا مسلاي مادام نسعى السهالة غنمكن هاد نصفرز إلا قا وتيتاكيوا يرنو متيثلا الفلطة متيثلا الغلطة إلا قا تيدنيني داكي ثورا هاد فرصة تاكنيت هاديني هاد السنمرة مليح وي قال يكسكش من سكسو سجلت اليونسكو ماركيت اليونسكو يكشم فيه 100 ثلثات ثقراغ ذا شو هاد السيولة هاد يقرا ثغرين إلا تديس 3 الغلطات. ذا شو الغلطات مزواروت ماشي سكسو تفريق ثوهفة سكسو يساور على جيوغرافي سكسو سي كولتوريل سكسو مازيغ سكسو ني مازيغن سكسو لا ميداي في ذمارن نتمازيغ ماشي لحد نظني في ديسنون فن ولاش سكسو لي روميين نعرف نغني شي نواتن سي لا سكسو لي مازيغن يوا التاريخ يشهد امزرو يقارب بلي سلاطن الشرق الماس عيون تشجيع عند كل وقت اللي فرعونن عيون تشجيع عند رداكي سعودي ولا الورايا اسني زنزلي قرطاسن نسكسو ذي الدواء سكسو كيرفن الساكي ثورا خدميت لو كوسكوس كومبلي لو بلي كومبلي سوغر شاسكوش تخدميت ذي الدواء اي بان زيك سنة الدوايا سكزيكو زيك تاويت فرق توقفا لي رومان ودايما قاري روميين لي رومان قارن تفريق توقفا زنتساث إتاسيا نيرفن لوروب سي لو غرونيي دو لوروب إدي تاكل لا كراي سكسو نكوني غادي يخدمن ولا تما شاهوت يضحكونا في مثل دونيس لا ميثولوجي القبايل يدات داخل سكسو دي الحاجه يقلان قبل كي تداسني من كشمناكي يبرانيين يقلان غورنا هي توشلايا كيا والديوانات مسلايتا كي تمازيغ تدرس قال سكسو ثلاث توشلات سنات ولاش سكسو بلا زيت وزمور إلا بالك 1% هادي دهن سودين هادي دهن كذا معنى ما لا تصفر السكسو هادي يخدم الزيت زيت وزمور وزمير راه ما تخدم السكسو مودي ديوان زيت وزمور وكي سي ان كوبل يفو با لي كوبي يفو با لي ديكوبلي اكيد تدوبول وكي دا عند البرهان باللي سي ميديتيرانيان سكسو ديال متمازغه هي وكي يعني باش ديني باللي نكوني مقلق نعوس يعني جعلنا تتعدي كتمثال نزرا داشي تمازيغ نزرا داشي تمازغه نزرا داشي درسني مازيغن نزرا داشي لي زوراني مازيغن الوقت اللي تنفك في التوليت هاد نسكفل نسحبي فرا نحاذر ومن بعد نلقب يوراولنا سي لا سوفكارد ساعه 3 الصداري هاد تسكفلو اتحرزو اتلقمو ما تخدمو ثلاثة ياكي أقليك تقد شب يتمازيغ نعم تقيمض تمسالينا كي دوز دطراز شاشنا قيلا عوري اليورا وكي تعرقيلو وكي تقري عاد يتمازيغ تسدو على الزاد سرح إيوا مالا الدول تيخلي ويكاد يخدمن هاد خدمن مو زمير لا تخدمو خرصم سوسن وخر قبريد كيعرفوا ربي ناس رشيد والبسير ناس ابن خلدون ورفد سيقل جدود الناغ وتشي نسكسو وسط النقرة لبسانو برنوس كي تدينا ابن خلدون ولي ذيك ثمن تصيد المدغور كاساكي ذيك رجل تمسميها الله يبارك نبض غير في الكرا وانت زويت لنا ذا شو توال انت الكرا يزمر ضد في كذا ذاك يغدي توالي ايه شوراوي ذي توالينا كويس ونيني يناير بالكاس اسكواس جديد امكاس 2971 اكوني ديا في الفرح هذيك توكس الهلكه كيما هذه اخرى كاينه ثني دوي داك يتزال الناس توسنا لي سيونتيفيك كتنسوفو عند لي فاكسان
نكون دقيق مورتنا مازال نسوف غرام معنا إلا قنا نتبع ويقاد يسند يفو سويف لي ريكومونداسيون سيونتيفيك لكن دناني مش جايين لكن دنان وإذا كيتبعنا كاين إوا كني كذا السحبي برنا في مورتنا وتغلي ورا السحبي برنا في مزال النهر كينا راه نزمر أدن مني يشرب وين يعني من دي سموز قوزنا كاتورا يتزوي تلاقي فينا يا سنين نتمنى ياك تزمرت نتزمورت اللي سدوم ربي لهنا اللي في ربي العمر غصفان اللي سي غصف ربي مغارني وكنا غدم أدن المدر غرسن أدن الدمر غرسن داشي قلان تمسليت تمازيغ داشي قلان دار سايلي قديما داشي قلان يصلحها أساقي نسعى أطاس كواترار أطاس قلال أثرار نسعى لي موايا أقلع نستخدميتن هي لو كان تمازيغ أتيد نجمع أنا نولى نلاقي كواساقي نخدم يسوليفن يمقرانا أرزات تنمير نون إميا يتساولن أسكواس أمكاز فنمير أطاس نغد غروث تتوما تغرمد ليساقي سوزالي سنة رشيد أول بسير يناير تصيد المذاغ نغد الساقي غرغور السلام غولات كل وين تصيد المذم أماكن دنيا السلام غاك تغزي العمارة ناس رشيد أول بسير تنمير تيمي تصراتي غري مية تيكيلتا يناير تاقونيت أندر دوبلنير كل إمازيغان ذا سميكتي نزيك النية ذا القم نوين دجان إمزورة ذا سنارمي ذا غني وكمن تغني ورا كان ذينا كان الناس غرز ذات نشبو يركل يغرفان يوزن غرز ذات السلام غاون أسبوس مجاز إميا اليوث السلام غد نملي القسوين من الخير ما إلا تعجبون فيديو سبوساكي وتستوثرا تكيف غفجان كومونتين بارطاجين في الميرف نوان سومثا